just like 北斗神拳の歴史は2000年。貴様ごときに極められるような拳法ではない。في راسي عندي دي ديمون مانيش كالبشر، هذاك على قلبي باهي مخي معبي شر. نعيش في ديمونسيون كما الفهن الذر، ستيلو تعبوا في راسي مازال مليون ستر. ساعات نقول القلم اللي نكتب بيه مسكون، الفاصون اللي يكتب بها تقول تحرك فيه جنون. مع كل كلمة دم في عروقي يغلي ولي سخون، تطلع لي الانرجي والعين تتبدل فيها اللون. رابي مانيش كونسيون في اللي شونسون، جيب زيرو فيو اما نجاح بمونسيون. تحكي لهم على البوليتيك وعلى لي فرomاسون، شكون اللي يفهموا البوبليك ناقص ايديوكاسيون. الرابر الوحيد للرابي وانا كونداني، نربح في الريسبي ونخسر في اللي زابوني. رابي توكسيك ملوث وكونتاميني بالفيروس اللي اسمه جو فيديو ديسر انيمي. نعيش في عالم مع الناس اعمل لي ديكالاج، هذاك علاش رابي لازم نعمل له ريكلاج. السيستم اللي يحكم شد الببليك وعمل له لافاج، لازم نعاود من الاول نعمل له فورماتاج. العباد تتبع ليماج تتبع في التوندونس، وانتي قاعد تتفلسف وترابي بلا سيونس. العباد ولا تتحب اللحن مش الانتيليجونس، ما يهماش المعنى قد ما تهمها لابارونس. دونك لازم تبدل لا استراتيجي، كلام بسيط وتنقص من لا بسيكولوجي. 19 سنة في الراب ومازالت الانرجي، مازال الذرب والراب الكسح اللي باش يجي. العروق في الراس في بروبتيك تخدم كالماشين، ما عادش برشا تسمع كيت الارض سافلين. الببليك مريض في بلاصة الفن لازمو لا ميدسين، كل مرة نعطيه جرعة راب تزرق كالمورفين. راب يعمل غي جينيراسيون للي سيلول، ما عادش يوتيوب تولي تكونسومي في لي بيلول. فيها الغاز ونوامر يتكون لا فورمول، في سي في لا ماتريكول. نخرج راب بور كسح بار الاود جام، كل ستار كيما الكوكا يعطي في الراس بالجرام. كلام صعيب مش مفهوم واخلاق امالجام، الدولة ما تشوفوا شي بارول تشوفوا الغام. خلي نركز على الانغام، ببليك جديد يسمعنا، ببليك القديم كان جا كاسح بالحقرة ونفعنا. تيروريست مش ارتيست والدولة تبعنا، الراب جاي مربحنا منه ولا كيما اللعنة. ببليك الكاسح وقت يتبع راهو ما يقدرش، حاول يستوعب ويفهم يسمع ما ينبرش. بيك ولا بلا بيك متربع فوق العرش، كل ما الموجات يجي الراب لاكلو كيما القرش. قادر نخرج راب على فريكونس تطرش، نقب لك ودنك العذرة ليلة الدخلة في الفرج. نخرج لك من فيلم راب في الليل وانتي تتفرج، تخوف كيف بالك في بلاد تحب المهرج. جبت معام رجلة والرجلة ما تنفعش، رابي والعباد كلها تحب تشوفك في النعش. قاعد في راسي نخلق في ستيل وحدي ما نتبعش، ما تخافش العرش بكلامهم راهو ما يتدردعش. كلامي ما يعجب حد، اسمع رابرات جدد كلامهم قبيح وانتوما ما تحبوا كان الخرد. اسمع راب كراب احنا رابنا قد، رابنا قوي زنزن وقت اللي تذوق منه ترد. فرحان برابرك خاطر في الراب كلامه مسخ، كلامي نظيفة ما كانش شدو بكلمتين يتفسخ. كلها تقلد وترجم ورابهم كله نسخ، هذا راب اوريجينال في العقل يترسخ. راب يقصك في زوز ويذبح كيما سيف، الراب كي الوحش مش كي رابرك حيوان اليف. جبتها بذراعي مش كيفهم جايبها بالتكحيف، لي لاصق بالبزاقي تحكي موراق الخريف. رابرك كان ما يقحفش راهو لتوا مطيش، وحدي نحارب في جيش مش كي رابرك نخيش. يحل في جوانحو ويفيش بالمخالب باش يتريش، باش نحطمك انتي وياه كي الاصنم تاع قريش. مخي هارب بيا بيت اسمع عندهاش ليميت، عروقي كان جات تتكلم تو تنطق تقول عييت. كي تغمض عينيك وانتي ترابي سوق بلونس، نهار من الراب العروق باش تطيح اوفر دوز. ونعمل ميتامورفوز ونولي كالسوبر ساين، رابي نظيف يتبدل يولي 69 بكلام كي لي زاتوم. الرابي كي اينشتاين كسم تاع الفينوم كل ستار بانش لاين. راب ليفل جاد ببليك يعبي ستاد، يطير كي الكونكورد وتحب تشدو في منطاد. جيت تجس تلقى روحك طايح فان بيسكاد، بدل الستاج كي تطيح معايا امو دركات. راب مكاين واندرويد مصبوب في ايفون كيما شفايف هيفا وهبي منفوخه بالسيليكون. هذا كله واللي قاعد يرابي لك توا كلون، بسيكو امل حقاني ماهوش قدام الميكروفون. ما تشوفوش كيما انا قاعد نفكرك كانك نساي، كي يخرج يزلزل الراب بالشيرة تنساي. رابك ما يشدش درج معايا حي، خاطر كي تهبط كلاش نخرج لك بانكاي. ما نحبكش هايم في قراك نايم، ما نحبكش كل ببليك اللي تبع كيف البهايم. كلها تسرق وتقلد ودزها راب جيم، كانت تحب راب صح احفظ ما نايم. من اول نهار في الراب بدينا فيه عرس، المعنى معبي ورزين كلامنا بيد غص. بسيكو امسيني رابي والتوا لخلص، على خاطرو غالي وصم الببليك الخص. خاطر وقت اللي تعبر كلها تولي تنبر، تعرف روحك ناجح وقت اللي تسبك لك باب اللي يسمعوا كرش وتنفخت ونساب اللي رابك يحبل. واللي فات كي صاحبته قتلو محلاه يهبل. برشا انيميز سلبي في الفيك لوف، لمهم في حفرة شعلهم بالمولوتوف. يكرهوك هوني كرهون شديد، يسيح عليك كيما اللبة وقت اللي وجع حسيت. سي على سكرني البرنامج مش عارف روحي وين، وقت اللي يسبك واحد مولود بعد العمل فين. ما فهمنيش خاطر مش كي رابير وبيدوفيل، يغني له هو متلفت ولا مبايب طافين. هذايا هو الببليك تاع 2018، ولا يحب كان البوز والراب تاع الكلاش. رابك كذلام ويحب راب ملون كيف القواش، هو يسمع بذن واحدة وانتي مخك ملتيتاش. ورالي كروم متخبي في كومنتاري يتقبح، وهو في الدنيا كل الخلي خايفة
فم الذبح. يحكي لي عالشريعة وهو ما صليش الصبح. صاحبي ما سمعش راب وقعد في دارك سبح. بلاستي في الراب كيما زلاطان، كلها تتكلم وتسب وانتي كي سلطان. لهنا في بلاد الشر رابي كيما شيطان. طحينكم كجا سلاح راهو دمر اوطان. تهبط تتر طويل يحبوا تتر قصير، تهبط تتر قصير يحبوا تتر طويل. تخدم نيو سكول ما يعجبهمش ستيل، تخدم اولد سكول يقولوا مال قديم. هذاك علاش الرابي روحي مانيش للعباد، خاطر البوبليك كيما زومبي تاع ذا واكين ديد. ينبر عليك ويمشي لحس لك الرابرات. ما عادش تحكي لي موزيكا خاطر الراب مات. ما عادش تسمعني فسخ من مخك بسيكو ام. توجع عما والله رابح منكم كان الكلام. نخسر عليك فلوس تخسر عليا جام. حرب عليك واول فرصه تبيعني كي صدام. نتفكر وقت اللي نكتب دي رابي دو شوك، كنت نهرب لي بارول كي المافيا تاع بانكوك. على ليبوك الراب كان كيما الميسيل توماهوك. لا مينيسيون ما توفاش مازال عندي ستوك. حبيت نولي ارتيست ونعيش بلا ميوزيك. دولة ردتني تيروريست وقت لي يزيك. هوني الميديا والبوليتيك الكل تحارب فيك. اما البوبليك كان سفيسة خاطرو امنيزيك. ربي يعلم توا كيفاش راني شاد المايك. انتي ساكت وانا نحارب في الدولة اللي خدات لك بايك. تسمع بلاش وتتكلم تحل فمك تعطي رايك. وقت اللي تحق ايدك ما لقيتك طلعت ببليك فايك. هذاك علاش كي تسمع رابي كاينها سويسيد. كي تسمع تيتر كاينك تتجرح في الاسيد. شد البوبليك المدرح نعمل له جينوسيد. اللي خلى ذهب ومشى يسمع راب الكل جديد. في البوم سوليد تشكا حبيت نبدل ستايل. تكست قوي مع التكنيك مع فلو طاير. البوبليك ما فهمش القلب قاعد يتفرج حاير. حتى البوبليك لازمو عقاب نطير عليه باش طاير. خسرت كل شيء اما رابح روحي. ما تحطليش جام نحب فلوس نداوي بها جروحي. كنت الرابي بلاش توا نحب ماني كاش. الفلوس اللي تعطيك قدر في بلاد الاوباش. شعملت بالغسبيه وانا على الكنابي. نتفرج في بي دي ولا غابور فاليدي. 2018 الراب ولا كاليتي. 0 مليم وتحكي لي على ليدونتيتي. مدفون تحت الارض هما في لي بوستير. الارتيست توا القيمه نتاعو في الكارت بانكير. بالراب لازم نطلع في الشيفر دافير. ما قلقنيش تكرهني كي نولي مليونير. باش نحكي بصراحه بدون نفاق. دنيا خلات الوحش اللي في وسط فاق. بسيكو امل قديم لهنا ما عندوش افاق. مادام الدوله مع الشيطان عامله اتفاق. قادر الرابي كل يوم نهبط تتر طويل. سوجي دونجورو وكلام يقصف كيما الميسيل. راب نوكليير في بلاد الراب اللي يمشي بالبيل. شنقدم سي ديفيسيل لازم بدل الستيل. قادر نشد المايك بالراب ناكلو كيما الوحش. عالشوك ناقف بهيبه مش كيفو ما نفرقحش. اما خاطر كلامك لهنا يذبح ما تنجحش. هما ربحوا خاطر راب محافي ما يذبحش. قادر الرابي في تيتر سوايع مرة تحش. نحفر لك في قلبك بارولات اللي ما تتمسحش. اما قوة الكلام فالبلاد راي ما تربحش. العبادة تحبك تتكلم وتسب وما تنصحش. تسمعني تشيخ مش لازم عليك تبامبي. نوقف لك مخك المواطن يتوقف في الكامبي. راب كلكم جمهور شديتو خديتو كي مبابي. والعباد مازالت تدخل لك راه ما يعرفش رابي. قادر في الليل نخليك تشوف الاشباح. البي ساكتة وانتي تسمع صوت الساح. نحكي لك عصر الاهرام اللي ما بلاهاش فرعون. قادر نحكي لك حتى كيفاش تكون الكون. ليكزيستونس تاع لونيفير فريمون تحير. والمخ مهما يكبر بيه العلم يبقى صغير. اينشتاين غلط في son modèle cosmologique quand il a proposé le modèle d'univers statique. Il suppose l'existence d'une force de répulsion qui compenserait la force de gravitation. Et tellement تحير كيما قلت لك cette affaire. طلعت لي موديل تاع l'univers stationnaire. لي سافون كل حار وكل واحد عطا فيزيون. حتى لي طلعت تيوري تاع l'explosion البيج بانج. وتحدد نمبر 1 في لا ليست يقبلوها لا ماجوريتي دي كوسمولوجيست. l'histoire تقولك que l'univers serait né il y a environ 15 milliards d'années. Dans la lutte acharnée les عبارة كانت guerre بين les particules de la matière et d'antimatière جات la licence تاع les galaxies les planètes et les êtres vivants. كيف هكا الدنيا ديمارات ومن دون les planètes الكل في السيستم سولير. بدات la vie sur terre grâce à l'atmosphère وفي العصور primitive. il y a 4 milliards d'années بدات la vie بحاجة اسمها les acides aminés les composants élémentaires des protéines. وهكا بان les cyanobactéries اللي تعيش من غير اكسجين. قادر نحكي لك على جان باثوجين. نحكي لك على ديان وقبلو نحكي على جان. نحكي لك براب عنده نوامر كي طابلو بيريوديك. ولا على البكتيري ولي ميكروب ميكروسكوبيك. نحكي لك اناتومي ولا بسيكولوجي. ولا على ليكيفالونس ماتير انرجي. ولا بارول يحكي لك على الغولاتيفيتي. في تيتر كله ملوث راديو اكتيفيتي. بالراب قادر نكتب لك درس تاع نوكليير على لي بتيت بارتيكول في لا ستركتور دو لا ماتير. بروتون نوترون الكترون. نحكي لك على ليكوار تيتر يعمل فيسيون نوكليير ويتفرقع في دارك. قادر بالراب نحكي لك على البوليتيك سي اي بترول وساطة ايكونوميك بروستيتيسيون سكس. نحكي لك على ترافيك على دروغ وسلاح ولي برودوي فارماسوتيك. قادر نحكي لك على ترافيك تاع لي زورغان. نحكي لك على روكفيلا ولا فامي مورغان. نحكي لك على بلديلبرغ اللي تحكم في الاوطان. البوبليك حياته انيم وانا رابي له عسكان. قادر بالراب نخرج تيتر اناليتيك. ماهوش لو بريزيدون نعطيك شكون يحكم فيك. نحكي لك على اللوبيات الاسامي والشركات. نحكي لك على الديتاي اللي صارت في الاغتيالات. قادر نحكي لك على شكون يتحكم في الميديا. على حسب اللي تمول وشكون يحب يعمل كوديتا. على لي ديبيوتي كيفاش تتشرى وتتباع بتيتر نحلها من القناع. نحكي لك على اسبيوناج مخابرات وموساد. على البلاد كيفاش تسير فيها لي زومباساد. قادر نحكي لك على الثوره وشكون هما القناصه. نحكي لك وبعد تيتر في الراس تجيني رصاصه. وان فلو
تكنيك نذوبك كي نار نذوب البلاستيك ما يهمنيش في البوبليك خاطر كنتي حد جسي ولي تاستيك بديت الراب في 99 الوقت في زعما يجري وصلنا 2018 من اول ستار القلم يكتب في كلام رزين الحروف تنقب بالورقه كي كراتش لي في الكلاش رابي تسمع بالقلب ماهوش بالوذين لازم تغطس فيه خاطرو كي ديبواب ما يتراش بوبليك يحرق لي زغطيس ولا كالبنزين الراب ولا شانتاج لازم تهبط ما تبطاش نتوما اللي تفندوا الفن واخترتوا الكلمات زرعتوا اللهفه لين الراب ولا اندستري من غير ما تصفق وتفرح خاطر الراب مات كل يوم يهبط كليب جديد تحل تسمع كونغي اليوم في عصر الراب لايت تاع التفاهات انا كل ستار في مخك يحرق 2000 كالوري في عصر الجهل وقلمك ويكتب في الابيات الحمد لله ربي ما يتحدث صونوغي بطبيعتي اخر عام في لا تونيزي بلاد كلبه قتلتني كيما لوتانازي فديت من الراب تحت التراب نحب نوصل للطوب نخليكم تعوموا في الحفره وهاجج للوراب نعيش مع عباد بالحق اللي تعطيك قدر فديت من الكلاب نحب نعيش مع البشر غاديك تعمل فلوس على قد ما تتشهر اللي تكونوا في عامين غاديك تجيبوا في شهر حياتي كامله الرابي كيما الميت في القبر ضيعت حياتي على البيبليك اللي بيا غدر حد ما يحس بيك وقت اللي تمشي على جمر تحب تقعد فقير غني لهم على العبر عندي بيبليك يصحى ويقعد ديما في القلب مانيش نحكي على الفايك واللي ولا كلب ما نحبش بيبليك يخليني وسط الحرب يخليك وحدك ويهرب كي يشوف الموت تقرب قلبي مات وتوا الرابي بلا ندم كل ستري تكتب ستيل وقطر دم انسايد تترا حزين بلوم كله ألم اما اليوم الراب متاعي يغلب الحمام قبل وحدي في طريقي ما يهمش المكان ما يهمش كان نعوم في الهبط تاع البركان ما يهمش نتجرع السم من فم الثعبان خاطر راجع كيما لي غيتي تاع لو كوتو شينكان